السلام عليكم. كما كتشوفوا عندي بعض من التصاور ديال الحنة الراسية مغربيه. هادو بعض من التقاليد المغربية اللي كنفتخروا بها، اللي كديرهم العروسة في العرس ديالها، ونهار قبل العرس كتحني وكتلم الاهل والصحابة ديالها وكتهدي لهم بحال هاد الهدايا. كما كتعرفوا حنا معروفين المغاربة بالتقاليد العريقه، وكل منطقة كيفاش كيكون عندها العراسيه. هذه المنطقة ديال جهة سوس. نتمنى هاد التصاور يعجبكم والفيديو يعجبكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.